اليوم نخرجوا نسولوا الناس على الشذوذ الجنسي، نسولوا المجتمع شنو غادي يقدر يقول لنا على هاد الظاهره. كنمشي للخدمه، تنفطر، نمشي للخدمه، كنجي كنتغدى مع عاوتاني مع مالين الدار، نمشي عاوتاني للخدمه، نجي نجلس شوية مع ال10، نطلع نعس، صافي، ما كاين لا شذوذ لا خذوذ بيني وبينك. مالي انا قلت لك انت شاذ. الشذوذ الجنسي، عارف شنو هو الشذوذ الجنسي؟ الشذوذ الجنسي؟ آه. اه. شنو هو الشذوذ الجنسي؟ والنساء، الشذوذ الجنسي هي زعما من البنات وهكا كثروا هكا داك الشيء. كثروا البنات. اه، كثروا بزاف ولا هادشي بزاف. دابا شي واحد تيقول لك شاذ جنسيا. كيفاش شاذ جنسيا؟ ما شاذ جنسيا. اه، هادشي شدوا البنات، شحال من وحده تتعرض للاختطاف هكا. هذوك المثليين الجنسيين كتعرفهم؟ لا، ما كنعرف. هذوك الشواذ الجنسيين؟ لا، ما كنعرف. ساكنينش هنا؟ ساكن هنا ولكن ما كنعرفش بحال هكا ساكن الجنسيين. نتسناو الاذان تيكمل. حسن. ياك؟ حسن. حيت غنسولك على les homosexuels. اها. ça va pas مع الاذان. ويستحسن. ياك؟ شنو رايك؟ ماشي غير مع الاذان ça va pas، ماشي غير في الوقت الاذان ça va pas، على طول العام. دابا الا لقيتي راجل مع راجل، هذوك اللي بحال هكا، عارف كيفاش يقولوا داك، شنو رايك فيها؟ تيهضر على كمغربي. الغلامان. الغلامان. هذوك الغلمان. اللوبيا. الغلمان هذا كاين في الحبس هذوك موجودين. شنو موجودين. رأيك فيهم؟ ها؟ الحبس. تيكونوا في الحبس. وكاين واحد دير زواكا هنا وواحد دير زواكا هنا. ويلي. والله الا سادين عليهم في واحد البلاصة بوحديتهم، وحيت دابا كلهم داخلين الحبس. أييه. ولكن سادين بلاصه، سادين عليهم واحد على رقبتي، لا سادين عليهم سند. وانا تنخرج في الحبس تنسركل وتلقاهم عريان تيتعرض، تيقول لك شوف فيا هنايا واحد على رقبتي. يا لهوي يا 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 ده ايه ده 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 يا لهوي يا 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 ده ايه ده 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 ده. كاين رجال رجال رجال، الراجل هو الراجل ديما الراجل. علاش الراجل مالو؟ شنو به دابا؟ كاين حتى بالك شي راجل ماشي راجل كيمشي مع الرجالة تقول عليه راجل ولا ماشي راجل؟ الراجل هو الراجل ديما الراجل. علاش الراجل مالو؟ شنو به دابا؟ حيت دابا ولاو تيطالبوا بالحقوق الوالدة وقال لك خرجوا عريانين. الحقوق؟ قال لك بغاو يتزوجوا كاع. بغاو يتزوجوا بيناتهم. كنت في القصر الكبير دارت هذه وداروا له العرس، ياك بعدا؟ سمعت بحال هكا. سمعتيها؟ سمعتها. ايوا صافي قريتيها. واش من عرس واش من ضيفان. ايه. باش من بسطيلات تحط لي. واش يقولوا الصباح دخل. وخرجوا طوط طوط طوط. لا اخواتي. والله الا انا حيت من واحد القصر الكبير كاع قال لك هاد عرفت الدايرة عرفت. كانت واحد لابس بصح. عروسه وواحد لابس العريس. ولا يعطيك اولدي راني مقبضين بيا الله دابا قلت يحفظك. لها ما تمشي تجيب النقافه وتجيب لهم. تيديروا ال traiteur تا هما ودي. يا شي زغرتو تقول لك يصدق العريس. الوقت خيابت. اخي الوقت خياب. ياك فلوس الطوبيس عندك كاملين؟ لا، غنعطيهم لكم. ولا زايدة شي حاجة راه الحاجه. تضحك الولد. واش normal هاد القضية تكون في المغرب ولا لا؟ لا، ماشي normal. علاش؟ هذا ماشي اصلا بنادم هذا. شنو هما شمهاروش؟ ها؟ شنو هما؟ ما عرفتهمش. ماشي بنادم. لا، بنادم ولكن ما خاصهمش يبقى يديروا بحال هكا. كاين اللي تيتزاد بحال هكاك لا؟ كاين اللي كيتزاد بحال هكا. شنو يديروا ليه؟ يلوحوا اللي تزاد بحال هكاك يلوحوا في الزبل. لا حوش، هذا فضل من الله. فضل من الله انه يتزاد بحال هكاك. اه. نعم، انها المخدرات. هبط يصاوب لونكار هذيك الطوبه خرجت وكلاتو. شتو. تعرفيش دارهم؟ هذوك خاصهم يتحرقوا هذوك، فهمتي؟ خصهم شنو؟ خاصهم يتحرقوا بحال هذيك الماركه. يتحرقوا. يتحرقوا هذوك، l'essence الوقيد. ويلي. الله اكبر. سلام، ça va مزيان؟ الحمد لله. قول لي ت accepter بان يكونوا des homosexuels في المغرب؟ آه. هما كاينين. ممكن هنا. وكيفاش يبانوا لك؟ قفلتيني في هذه اللحظة وسول شي واحد حسن لي. نجيك بالعافية طبعا غنجيك شويه. السلام عليكم. سميتو الدارجة ما جاتش نقول لك les homosexuels بالدارجه، الدراري اللي زعما هكا وهكا تمشيو مع الرجاله. دوك البنات اللي كيمشيو مع. البنات اللي تيمشيو بالمال. دابا شرح لي باش نجاوبك. واخا نرجع عاوتاني من الاول. شوف، دابا شرح لي بعدا باش نجاوبك. الرجالة اللي كيبغي يمشي مع راجل والبنت اللي كتبغي تمشي مع صافي، بنت. فهمتك دابا. فهمتيني؟ ايوا تهلا في راسك. نشوفوا شنو غادي يوقع. Sing, bitch. Yeah.